رولا معك مصاري؟ مصاري؟ معك مصاري؟ قديش يعني؟ قديش معك فلوس؟ قديش بدك؟ طالع قديش معك؟ 50؟ 50 يورو. طب حطيها هون، وانا معي 50 رح احطها هون. ايه. قديش صاروا؟ 100. طيب انا رح اعطيكي 100، هدول 100 وانا اخذ هدول. انت كسبتي 50 زيادة وانا كسبت 50 زيادة، انت صار معك 100 يورو وانا صار معي 100 يورو. لحظة شلون هيك؟ انا كان معي 50 صاروا 100، كسبتي وانت صح؟ اعطيتني 50. ايه كسبتي هلا 50 يورو. ايه كيف هيك صار؟ كيف؟ ما بعرف.